الموتيفيشن مش حاجة حلوة. أنا هاخد منك دقيقتين فاهمك الدنيا. صديقي، كيف حالك؟ هل سمعت؟ لقد صدرت النتائج. أنا وأحمد والشباب قد نجحنا، ولكنك للأسف لم تنجح. لا بأس صديقي، ستعوض بالسنة المقبلة أكيد. الآن ذاهبون للاحتفال، مضطر أن أغلق. أراك بخير. طبعا أحمد أبو زيد بيتكلم عن الموتيفيشن، حاجة كويسة تقدر توصلك لهدفك. في ناس تانية كتبت له في الكومنتات قالت له والله الموتيفيشن أخرنا عن الوصول لهدفي، فطلع عمل فيديو تاني وقال الموتيفيشن قتل شغفه أو قتل هدفه. بص يا حبيب قلبي، الموتيفيشن ممكن يقتل شغفك ويقتل هدفك وما توصلش اي حاجه خالص. ليه؟ لان الموتيفيشن بيبقى معانا يوم اتنين بعد كده بيروح. انت بتتفرج على فيديو يعطيك شويه موتيفيشن ويرفع الادرينالين وانت تبقى عايز تقوم تكسر الدنيا بس ما بتعرفش توصل لهدفك. ازاي بقى نوصل للهدف بتاعنا؟ الدنيا سهله وبسيطه جدا. كل ما عليك انت دلوقتي انت محدد كذا هدف، وفي مثل بيقول لك صاحب بالين كذاب. يعني انت واقف في النص عمال تبص الهدف ده شويه وتبص الهدف ده شويه، وبعدين انت مش هتتحرك ولا هتعرف تروح لده الاول ولا لده الاول. فانت هتفضل واقف في النص اهدافك زي ما هي. فانت عايز توصل لاهدافك، انت هتلغي هدف منهم وتسيب هدف واحد وتمشي وراه، تروح ورا هدفك وتحققه. بس نصيحه صغيره، حدد هدف صغير تقدر توصل له في اسرع وقت. ليه؟ لان انت لما توصل لهدف صغير هتعرف انك تقدر توصل لاهدافك الباقيه. فانت تحدد هدف صغير وتفضل ماشي وراه. خلصت الهدف الصغير، انت بالتالي اخدت موتيفيشن في نفسك او وثقت في نفسك انك تقدر توصل لاي حاجه وتقدر تحقق اي حاجه. فانت حدد هدف واتكل على ربنا وامشي وراه. شاو.